يا سلام، شحال هذا ما شفت الصراحة هذا المنظر هذا. حاول نزومي ديال بلعمان. سبحانك ربي العلي العظيم. دابا راه حنا في جناب السوق، هادشي غير في جناب السوق ديال تحناوت، راه الجبال راه هما، وانا هنايا. هذا المنظر ديال شقائق النعمان، هو كيقول، حنا كنقول ليه بالعمان في الشرق، تيقول ليه شقائق النعمان. والقصه كنظن واقيلا عندها علاقة بشي امير كنلقب نفسه بهذا اللقب هكذا. اللي عرف هذه القصة يعاود يشرحها لنا، الله يجازيكم بخير. شقائق النعمان، وكاين ليها زهره الاقحوان راه هي لهيه مع شقائق النعمان. شحال هذا ما شفت هذا المنظر منين كنت واحد الخطرة في حد السوالم، من ذاك العهد ما باقيش شفت بحال هذا المنظر هكذا.